عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة اليوم غادي نحط لكم واحد الدار في مراكش وبالضبط حدا الخميس، قدام الولاية. كما كتشوفوا هاد الدار هادي في هاد الصور هادو راه قديمة. بالنسبة اللي بغى يعاود فيها البني ولا اللي بغى يدير فيها شي مشروع راه مزيانه ليه، وحتى المساحة ديالها كبيرة، فيها 160 mètres carrés. كتواجد في درب إيمينزات. كما كتشوفوا الدار في هاد الصور هادو، كاين واحد الفيديو غادي تشوفوا فيها الدار. بالنسبة لهاد الدار هادي ملكية ما محفظة. بالنسبة للثمن ديالها من 48 حتى 50 مليون، هادشي اللي طالبين. وغادي نحط النمرة في صندوق الوصف اللي بغى يشوفها ولا اللي بغى يسول ولا اللي بغى يعرف جميع المعلومات، راه ديما كنحط النمرة في صندوق الوصف. كما كتشوفوا الدار في الفيديو، كما قلت لكم راه الدار قديمة ولكن كاينه في بلاصة، موقع زوين. هذا هو السفلي، فيها قاع الدار هذا ما مغطيش. غادي نطلعوا للسطح. كما كتشوفوا هذا هو الفوق، حتى هو راه فيه بيوت مفصلين، فيه هاد القاع هذا ما مغطيش حتى هو كيشوف لتحت. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة باش اي حاجة درتها اي جديد راه غادي يوصلكم. دابا ما بقى ليا غير نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.